رانا اليوم ندير لكم الكوكا، وهاي ليك الاخرى تاني الكويس صغار. واللي يعجبو الفيديو يكليكي، رانا نديرو فيها. هاي ليك اللي كاين لي طابت.